السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه تابعين له بإحسان إلى يوم الدين. تحياتي للجميع، تحياتي لمن دخل بيتي، نقول له الدار دارك. اذا toujours راني عند الاغا بإمامة، الطريق تاع منصورة. جبت لكم جولة أخرى فيها الجديد اللي عنده. شوفوا هذو six pièces، الكيسان شابين، شوف هذو كبار، هذو six pièces ب100,000، هذو 140 الكبار. هذا شوف les chopes اللي عنده 140، هذو 140، هذو 80,000. ديرهم cadeau، ديرهم. هذو 90,000، هذو 100,000. شوف هذا 50 اش كي داير، شوف بيه ب sous-tasse تاع اللوح. شوف الكيسان منا كيش دايرين، هذو 130 six pièces، هذا six pièces ثاني. شوف لا 70، شوف هادو 70، شوف كي دايرين. قالك راهم دايرينهم solde تماك. هادو 60، كي داير. كان les carafes منا. اذا تحياتي للجميع، تحياتي من دخل بيتي، نقول الدار دارك، مرحبا بك. هذه 90,000، هذيك 80,000. شوف هادو كي دايرين، هادو 45,000 اللي بغيت دير cadeau. شوف هذه 60,000، 60، شوف كي داير، ها بيهم les sous-tasses تاعهم. شوف هادو six pièces 150. شوف هذه 60,000 هذا. شوف هذا كي داير، هذا 80,000 المرات. شوف كاين كيسان شابين، شوف كي دايرين كيسان، شوف الكيسان كيف دايرين. شوف هذو quatre pièces ب70,000، هذا six pièces، six pièces 70. شوف هذو boudoir، هذا تاع ال jus، شوف 70,000 اش كي دايرين. كاين هاك ال couvert تاعهم ملوح، وكاين كيما هكا زاج. كاين القرع كيما هاك 90,000، راهم دايرهم solde هذا تاني. اذا تحياتي للجميع، تحياتي من دخل بيتي، نقول له الدار دارك، مبروك عليكم ان شاء الله رجب شعبان، اللهم بلغنا رمضان. اذا يجب ان نكثر من الخير في هذا الشهر الكريم، من قراءة القرآن، من الصدقات، من الصلاة، من النوافل، إلى غير ذلك. يا ربي تقوينا إن شاء الله على فعل الخيرات في هذا الشهر إن شاء الله. هذو 50,000. إذا راني درت لكم جولة في رجبية عند. شوف هذو 23، شوف دوك الشابين تاني، هذو تاني شابين. شوف 100,000 هذا. شوف هادو 130. شوف كاين هادو من 50,000، هذه شحال 80,000. هذا القرعة 50,000. البنات هادو six pièces 80,000. شوف هذه 25 في الوحدة. مش عارفة دير. شابة هذا. هذو 20,000. شوف شوف الشابة هذه تاع الزيت 250. شوف 250. هذا 150، 90,000 تاع les épices، 270. هذه والله لا danger، على بالك وحده معاه وحده رحت. شباب، صح les prix ماهوش زايرين. شوف هذا بزاف، شوف هذا تاع les épices شابين تاع السكر، بصح ماهوش زايرين les prix. صافي برك. انا زيد ها دوكا. هذا 208، شوفي دايرة. هذا 60,000 للوحدة، 280، ثلاثة، شوف كي داير. هادو كان يجيبهم الاخر تاع الجزائر، هذاك واحد الوقت كنت تشري من عنده انا، يا حسره هذا ما كاين. هذا 280. هادو. شوف هذا 260، شوف كي دايرة فيها trois pièces. هذا 260. 250 هذه. 250. هذه 150 الوحدة، 150 وحدة. شوف عاودوا جابوا هذا 15 mille الحبة، هادو 15 mille صغار بصح شابين. شوف الطباسة كي شابين ثاني تاع الورقة، للمايونيز، للهريسة، ما شاء الله. كاين كيما هكا، شوف هذه 290، شوف كي داير. شوف هذه الملاحة 70,000. اسمح لي، هذه 300، هذه 35,000، هادو 30 فيهم ثلاثة. هذا ماروج زين les prix. صح، 20,000، وهذا الوراقي تاني 20. هذا 450. شوف هادو 35 في الوحدة. ومن راهم كاينين هذاك les gammes تاع الخدامة. إذا نتلاقاكم إن شاء الله، نتمنى إن شاء الله الجولة عجبتكم، نتلاقاكم في جولة أخرى. toujours عند الأغا. تبقاو على خير، تهلاو في راسكم، استمتعوا بهذا الجو اللي راه كاين. الجو راه عندنا شباب شتوي بامتياز في مدينة تلمسان. إذا تبقاو على خير، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. سلام.